السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في عنا مشكلة بالمحرك، تقطيعة ورجة بالمحرك. خلينا نشوف المشكلة ونشوف طريقة الفحص وحل المشكلة. لو بنلاحظ انه فيه اهتزاز بالمحرك، ممكن تكون الكاميرا مش جايبه الموضوع 100%، بس هذا في عنا مسفير او تقطيعة بالمحرك. دائما التقطيعة بالمحرك بعملها 3 شغلات رئيسية، اللي هي ضغط المحرك، وعندنا بواجي او كويل كهرباء، بمعنى كهرباء، عندنا بنزين مثل البخاخات. خلينا نشوف طريقة الفحص بالطريقة البدائية. دائما نفحص طريقة نعرف انه سلندر فاصل او في مسفير. دائما نسحب سلك الكويل، نفصل الكهرباء عن الكويل، نتأكد هل الكويل هذا فيه مشكلة او السلندر هذا فيه مشكلة ولا لا. خلينا نشوف. لو بنشوف لما سحبنا فيش الكويل زادت الرجة. خلينا نجرب على كويل تاني. لو بنشوف عندنا هون ما اختلف المحرك على نفس الرجة، اذا فعلا عندنا المشكلة مسفير او التقطيعة من السلندر رقم 3. خلينا نشوف ايش المشكلة الرئيسية. لو بنشوف عندنا هون بنشوف كيف تفريغ الكهرباء من الكويل، بمعنى انه الكويل عم بهرب كهرباء، بفرغ الكهرباء خارج البوجية. هلا بنشوف كويل تاني ما في اي مشكلة من ناحية تهريب كهرباء. دائما الكويل بصير فيه مشكلتين، المشكلة الأولانية بفرغ كهرباء، والمشكلة الثانية بفصل فصل كامل. خلينا نبدل البواجي ونبدل الكويل ونشوف كيف وضع المحرك. مثل ما احنا شايفين هلا جبنا كويل جديد. دائما لما نركب كويل دائما نستخدم قطع اصلية، ما نستخدم قطع تجارية، وخاصة بأي قطعة كهرباء. خلينا نركب الكويل ونشغل السيارة ونشوف كيف المحرك صار. مثل ما احنا شايفين هذا من بعد ما شغلنا المحرك. هلا امور المحرك 100%، انتهى من السفير وانتهت التقطيعة. دائما لما نقيم مشكلة تقطيع او مسفير نتأكد من جميع الخطوات اللي حكينا عنها عشان نعرف المشكلة وين بالتحديد. بس حبيت اعطيكم هاي المعلومة، ويعطيكم العافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.